وكان الله عزيزا حكيما. يا خالق فتبارك الله أحسن الخالقين. يا بارئ الخالق البارئ، يا مصور الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا أول يا آخر هو الأول والآخر يا ظاهر يا باطن الظاهر الباطن يا شكور إن ربنا لغفور شكور. يا غفور وكان الله غفورا رحيما. يا ودود وهو الغفور الودود. يا قاهر وهو القاهر فوق عباده. يا حليم والله شكور حليم. الله نور السماوات والأرض هو الخلاق العليم. يا نور الله نور السماوات والأرض. يا باسط إن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. يا قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا حي الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا سميع وسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا بصير إن الله بصير بالعباد. يا علي وهو العلي العظيم. يا حكيم وكان الله عزيزا حكيما. يا قادر قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا. يا رحيم إن ربكم لرؤوف رحيم. يا لطيف إن ربي لطيف لما يشاء. يا خبير إن الله كان عليما خبيرا. يا قريب إن ربي قريب مجيب. يا باعث إن الله يبعث من في القبور. يا رزاق وهو خير الرازقين. يا وارث ولله ميراث السماوات والأرض. يا قوي إن الله لقوي
شهيد والله على كل شيء شهيد يا مبدئ إنه هو يبدئ ويعيد يا تواب إن الله تواب حكيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا وهاب إنك أنت الوهاب يا جميل واصبر صبرا جميلا يا وكيل وكفى بالله وكيلا يا كافي وكفى الله المؤمنين القتال يا ولي وهو الولي الحميد يا رب وتبارك الله أحسن الخالقين يا غني والله الغني وأنتم الفقراء يا محسن والله يحب المحسنين يا قدير والله على كل شيء قدير يا مفضل والله ذو الفضل العظيم ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما يا معز تعز من تشاء يا مذل وتذل من تشاء يا رفيع الدرجات ذو العرش يا شفيع من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يا كبير إن الله كان عليا كبيرا يا حق وتعالى الله الملك الحق يا بر إن الله هو البر الرحيم يا وتر والشفع والوتر يا غفار إنه كان غفارا يرسل السماء يا غافر وأنت خير الغافرين يا حميد تنزيل من حكيم حميد يا منان
باقي ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام يا أحد قل هو الله أحد يا متين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين يا هادي إن الله يهدي من يشاء يا بديع السماوات والأرض يا عالم الغيب والشهادة يا فتاح وهو الفتاح العليم يا رقيب إن الله كان عليكم رقيبا يا محيط والله بما يعملون محيط يا قاضي والله يقضي بالحق يا صمد قل هو الله أحد الله الصمد يا حسيب إن الله كان على كل شيء حسيبا يا نصير نعم المولى ونعم النصير يا واسع وكان الله واسعا حكيما يا متعال عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين سلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين يا ولي الإسلام وأهله مسكنا بالإسلام وثبتنا على الإيمان حتى نلقاك به أنت عنا راض غير غضبان يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا الله الحكيم الكريم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش والحمد لله رب العالمين كما هو بأهله